السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم. دعواتي للجميع بسعادة الدنيا والآخرة. اليوم مع منظر جليدي رائع هتكون هذه اللحظات بإذن الله تعالى. سنشاهد إنشاء السحب الرائعة اللي أمامنا دي بالتفصيل، خطوة بخطوة، بطريقة سهلة وبسيطة إن شاء الله. طبعا ألواننا اللي أمامنا دي الألوان الأربعة اللي بنستخرج منهم كل الألوان. السماء بسرعة، وتعالوا نشوف السحب وكيفية إنشاء السحب باللون الموف. هكذا هندي أساس السحب. تابع معايا. يعني لون يكاد لا يرى، ولكن هيكون لشكل رائع عندما ياخد الأضواء. والسحب من الأشياء اللطيفة جدا، يجب اختيار ألوانها، ألوان السحاب، بعناية. يعني اللون الموف أمامنا يكاد لا يرى. طبعا الفرشة صغيرة، كبرنا الفرشة شوية علشان ندي مجسم السحابة المبدئي اللي هنضع عليه الأضواء. واللي أمامنا ده لون الظل، هنستخرج أمامكم إن شاء الله لون الإضاءة. شوف لون الإضاءة بالأبيض والأحمر وقليل من الأصفر مع قليل من الأزرق اللي هو في الموف اللي أمامنا. أصلا بنستخرج اللون اللي هو السيموني أو الكشميري. هكذا بشكل مبدئي بندي واجهات السحاب ناحية الإضاءة، وهندمج بشكل تدريجي اللون ده مع لون الظل، وبضربات أفتح شوية، بلون أفتح شوية هندي إضاءة أعلى في الناحية المواجهة للإضاءة. تلاحظ ان احنا بنزود الاضاءة شيئا فشيئا، وما لسه ما استخدمناش الابيض. كلها اللون اللي هو الوردي، اللون السيموني، اللون الكشميري، مع قليل من الاصفر عشان يديك يعني اللون البرتقالي. هكذا. والاماكن المظللة حافظنا عليها بالنسبة للكتل السحاب. اما الاجزاء اللي هي متعرضة للضوء ظاهرة بالشكل ده. نبدأ ندي الضربات الأفتح على الإطلاق في مقدمة كل كتلة، وبرضه هنوزع من ضربات الفتحة دي علشان يديك التدريج اللوني المضيء جدا. ثم تخفت الإضاءة شيئا فشيئا كلما اتجهنا ناحية الشمال، واحنا محافظين أيضا على كتل السحاب اللي أنشأناها في البداية. ومقدمة كل كتلة بتاخد باللون الأفتح كما نشاهد ونرى. وتظهر السحب دي بشكل رائع إن شاء الله
عندما ننشئ الجبل والعناصر القريبة. الآن نبدأ في إنشاء الجبل. الجبل ده يعني جبل رائع وتفاصيله رائعة، ولكن مع الأسف يعني مرحلة كبيرة جدا من إنشاء الجبل ده لم يتم تصويرها، ولا حول ولا قوة إلا بالله. أنا كنت بصور بالفعل، ولكن الكاميرا فصلت وأنا معرفش غير بعد ما انتهيت من الجبل، فمعذرة. وإن شاء الله في فيديوهات قادمة يعني ننشئ مثل هذا الجبل وأفضل بإذن الله. ولكن عدم التصوير كان غصب عني في الحقيقة، وده شيء أحزنني جدا، فأنا آسف، أنا آسف لكم جميعا. وعلى العموم في فيديوهات كتيرة جدا بالتفصيل لرسم الجبال، أشكال كتيرة جدا من الجبال موجودة في فيديوهات القناة، اللي حابب يرجع ليها بالتفصيل. كان التصوير لحد الجزئية دي من الجبل، والجزئية دي كلها لم يتم تصويرها مع الأسف، مع الألم الشديد، فمعذرة. وده كان غصب عني طبعا، ولكن قدر الله ما شاء فعل، الحمد لله على كل حال. ولكن هناك تفاصيل مهمة. هو الجبل ده يعني اللي فاتنا الحقيقة في هذه الجزئية، ولكن في تفاصيل مهمة جدا يعني اتصورت، وبقية المنظر إن شاء الله تعجبكم بإذن الله ويكون فيها الاستفادة. الآن بننشئ ظلال وانعكاسات الأشجار في المياه. الأشجار اللي هناك دي بننشئ ظلالها وانعكاساتها في المياه. وطبعا الجليد نفسه له جزء منعكس في المية أمامنا، وبنزود إضاءته شوية هكذا. وحتى الأضواء دي هيكون لها انعكاسات في المية، هنشوفها واحنا بننشئها واحدة واحدة. وأما تجاعيد الجليد والأماكن المرتفعة والمنخفضة والصخور القريبة والبعيدة، ده هنشوفه بشكل رائع إن شاء الله وإحنا بنتابع مع بعض. والآن إنشاء البيت. هيكون الجهة اللي على اليمين دي مظللة، والجهة اللي على الشمال فيها الإضاءة. أما السقف هيكون مغطى بالجليد، ولكن نحن الآن يعني باللون الغامق بندي جسور الظل بين السقف والجدران، بين البيت والجليد. واستغلنا وجود اللون الغامق في الفرشاة، بندي بعض الصخور السريعة والأماكن المرتفعة، وبعض الأجزاء اللي باينة من الجليد بالنسبة للصخور هكذا. والآن نرجع للبيت، ندي الجدارية اللي هي في الظل عكس الشمس، وبلون أفتح هندي الجدارية
اللي هي في الإضاءة، في مواجهة الإضاءة، مع ضربات سريعة. ضربات هتبين الباب والشبابيك بشكل سريع جدا إن شاء الله. والسقف طبعا هيكون باللون الفاتح لأنه مغطى بالجليد. وباللون الأبيض بندي بعض قطع الجليد على الصخور هكذا، وبنظهر بعض المسطحات أيضا الجليدية هكذا. وهنا بعض الجليد على سيقان الأشجار، وأيضا على أغصان الأشجار، قطع الجليد المتناثرة على هذه الأوراق بهذا الشكل. وتلاحظ، ومهم جدا إنك تعرف إن اللون الأبيض هنا مش أبيض، ولكن هو رصاصي أو لون لبني فاتح، سماوي فاتح، حتى يحافظ على مصداقية الظل، أن هنا ظل. وعندما نضع الأطراف باللون الفاتح، باللون الأبيض الناصع الفاتح، هيبان جدا، فيظهر الأماكن المضيئة وكأنها مضيئة بالفعل، والأماكن المظللة وكأنها مظللة بالفعل. وده بيديك مصداقية عالية جدا بالنسبة للأضواء والظلال في المنظر وانت بترسم. والآن هنضع بعض الأماكن المضيئة جدا هتظهر معانا على البيت وعلى بعض أطراف الأشجار، هتظهر بشكل رائع جدا هذه الدرجات المضيئة واللمسات المضيئة اللي هتوضع على اللون الرصاصي اللي احنا وضعناه مسبقا، ظل الجليد. ضوء وظل، ضوء مناسب وظل مناسب، وده اللي تلاحظه في الأشجار حتى في الجبل البعيد، في أماكن مضيئة جدا زي ما احنا شايفين كده، وأماكن مظللة. لتنتهي رحلتنا، يا رب نكون استفدنا واستمتعنا. وفي الختام دعواتي للجميع بالتوفيق والنجاح وسعادة الدنيا والآخرة.
وعلى أمل لقاء بكم ومنظر جديد وأجواء جديدة ومعلومات جديدة. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.